ومرحبا بكم حبايبنا بفيديو جديد على قناتنا، نورتونا مرة ثانية. اليوم أني بديت ال vlog وحدي لأنه روتيننا المعتاد في رمضان، ياسر عادة يكون بالشغل، ملاك ويوسف عادة يكونون بالمدرسة، وأني بالبيت أرتب، أنظف، أطبخ. فابقوا ويانا خلال اليوم حتى نقضي يومنا سوية. أول شيء أريد أرتب الغراض اللي كان عايفها يويو من الدرس العربي مالته. طبعا درس العربي هو ياخذه أونلاين، وصار زمان ما ماخذتكم جولة بالمكتب مالتي. آخر مرة صورت لكم إياه كان ميز وسطي وعليه هواي decoration، بس قررت أغير بالترتيبات، وكان عندي كيكات هنا من الفلين كلها شلتها، لأنه اللي يعرف بيكم أنه أني وقفت شغل الكيك، فبعدني ما أعرف شنو راح أسوي تغييرات بهاي الغرفة. اليوم أني ناوي أبلش أطبخ الفطور من وقت، ومختار اليوم أسوي مقلوبة. طبعا أول شي أحب أبلش بأجواء أنه أفتح تلفزيون حتى أسوي لي شوية جو من أطبخ. أني أستخدم تطبيق شاهد لأنه بكل المسلسلات والأشياء اللي أحبها. okay حبايبي، راح أرويكم مواد المقلوبة ولو أكثركم يعرفوها، بس للي حاب يشوف الطريقة مالتي شي أكيد نستخدم باذنجان، بوتيتة، فلفل أخضر، بصل. وطبعا المقلوبة هواية تلوق لها الطماطة، بس للأسف ما عندي، فراح أشتغل بالمواد اللي عندي إياها اليوم. وشي أكيد راح نستخدم تمن، وأنا أحب أسويها بالتمن الأحمر، فحطبخها على المعجون والبهارات، وأضيف شوي شراب رمان. طبعا أول شيء أحب أبلش به بالمقلوبة هو الباذنجان، لأنه تعرفون أنه الباذنجان يمتص زيته هواية، فأحب أملحه وأتركه على جنب حتى يطلع كل المي مالته، وراها ننشفه ونقليه براحتنا حتى ما يمتص زيت هواية. وهسه مرحلة تقشير البوتيتة. حبايبي بعد ما قطعت كل الخضار، هسه حابة أرويكم القطع الباذنجان ورا ما ملحتها شلون طلعت كل المي مالتها. راح أرويكم، ما أعرف إذا يبين. فشنو أسوي بهالحالة؟ قبل ما أجي أقلي الباذنجان أنشفه بورق المطبخ بهالشكل. هاي أحسن طريقة حتى الباذنجان ما يمتص هواية زيت أثناء القلي. شوفوا ايش قد طلع. واخيرا حبايبي خلصت القلي مال الخضروات. طبعا نطول هواي مثل ما تعرفون، خلصنا الباذنجان والبوتيتة، وقلي خفيف للفلفل والبصل. وهسه جاء دور اللحم. بالنسبة للحم اني مطبوخ عندي مسبقا بجدر الضغط، فهو مستوي وكل شي، بس راح اعطيه تحميصة بسيطة بالزيت. حبايبي هسه راح اوقف طبخ وراح اروح اجيب ملاك ويوسف من المدرسة. المدرسة مال ملاك ويويو تبعد عن بيتنا تقريبا 12-13 دقيقة، فيعني مشوار لا بأس به، مو كلش بعيد. هياتهم ميمي ويوسف. Go that way. Hi ملاك. Hi. Hello، شلونكم؟ Good. هاي شايف بيدك؟ It's a poster from Captain Underpants from my book. هسه رجعنا للبيت. طبعا ما احكي الدنيا كلش حارة، بحيث اول ما طبيت شلت شعري. هسه صار وقت نكمل المقلوبة، وصلت مرحلة طبخ التمن. واخيرا وصلنا الى مرحلة انه نرتب جدر المقلوبة. هي احلى فقرة، نصفط كل الخضروات وبعدين التمن. واخيرا رجع من الشغل. Hello. Hello، نورت. حبايب، شلونكم؟ الحمد لله زميل. يا بدي ال vlog بلا شنو يا الروائح الطيبة هاي؟ تقدر تميز شنو هي الريحة؟ حبيب قلبه، مقلوبة مقلوبة. شفت ال story يعني صايمين. شفت ال story. صايمين، ما اقدر اتشد حبيبي. على الاستقبال. اوه يو يو يو. Bye bye. شو فرحانة. حنفطر جولدي. جولدي want food؟ نم نم. اول شيء الغدا مال جولدي. هذا الغدا مال هيزو. كل واحد اكله شكل. طبعا. Sit, sit, stay. Good girl. Give me your left hand. Good girl. Alright, stay, stay. Go. قام تتروض. باي باي. حياتي بالعافية. باي شو؟ بابا هاي واقفة. شو تريدين انت؟ انت يوم تريدين تاكلين؟ يلا واكلك، ما يخالف، تعال خل واكلك. بعد شو شال اذاناتي. Sit. Good girl. Give me your right hand. Good girl. Give me your left hand. Good girl. Yeah. Here you go. Psst, psst, psst. بالاثناء جولدي خلصت الاكل. احلى لقطة من ياسر رجع من الشغل ويقول لي ايش تحتاجين؟ الله ما ممكن اردها، فقلت له هل يطلع من ايدك اي شيء؟ فاني حسوي فد شغله كلش صعبه، يعني تحتاج هواية شغل، جهد بدني متعب يعني. حتلف لنا دولمة؟ لا، ححط التمر من هنا لهنا. ويلي. احلى شيء الموضوع هذا، قبل فترة سوينا فيديو، مريم راوتكم شلون سوينا هذا التمر، شلون شكله حلو ويخبل. ودزونا لكم على الانستغرام ناس سووا مثله. هسه نحط صورهم هنا، راويكم صور الناس سووا مثله وشاركونا به. بالمناسبة الحمص مال مريم يخبل والله، اطيب من الحمص مال المطاعم. شنو هذا الحمص الطيب؟ يعني هذا حمص مال بيت، حمص بطحينة. حمص اصيل اصيل. حطيت له شوية صنوبر ومعدنوس، واني احب يكون من هذا القوام الكريمي. زين انت شنو حياتي؟ ليش حتنامين تعبانة؟ احسك تعبانة. Do I look like it؟ يا تحكين شو انت تقولوا لي مريم مو طاقتها شوي ناسي، مريم مو انت ام الطاقة الايجابيه، مريم الناس يمكن لأن تتفرجك. صايمة. ما يخالف. لا، بس شو مو انا بدك صايم. بالأكل؟ همين انا هم صايم، بس لازم طاقة ايجابية حتى شنو؟ صح. حتى يلا. من يتفرجونه يلا نجدد يشحنون الطاقة. طاقة ايجابيه. يلا وصلوا، ما بقى شيء على الفطور، الساعة 1، لا الساعة 40 دقيقة. 40 دقيقه، إي، ما يخالف ما يخالف، حتى لو بساعتين لو 10 ساعات. واني متحمسة اليوم اذكر الثلاث اسماء. متحمس؟ ايش عايش متحمس؟ لان اخر مرة انت ذكرت في المطعم. مريم ايش تسوين لنا؟ بدي اشوف حمص زيت، شوية اسوي كبة بوتيتا. طاقة طاقة ايجابية. كبة بوتيتا. عافية. هاي كوباياتي. زين سويتها بايدك هاي كل الكوباية لو مشتريتها من السوق؟ طبعا من ايدي. تسلم عيني تسلم. انا برمضان كله اني اسوي بايدي. تسلم ديات، تسلم هالديات الحلوات. Hi حبيبي، شو تريدين؟ وين رايحة؟ شنو؟ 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 هو يو يو يو. وعندكم الأكيت من جولدي هو يويو. يويو ايش تسوي يويو؟ I'm playing some Ben 10. Ben 10؟ وين يشتغل Ben 10؟ Huh? وين يشتغل Ben 10؟ When the struggle. وين يشتغل هذا Ben 10؟ سولف لنا. So when did this like come to Xbox? يعني this is just a joke، يعني اقول لك where is he from, where does he work؟ تريدين تطلعين؟ يلا go. اني طلعني. ايه هز الراس، انت بتطلع، انت ماكو، ما طلعت، انت ماكو. حبايبي، اللحظة الحاسمة، صار وقت قلب جدر، كنت اقول جدر الدولمة، المقلوبة. وين مريم؟ شكلها هي من هنا يخبل شكلها. يلا حاضرين؟ واحد، اثنين، ثلاثة. يا الله. زين انا حاليا ما دا انشوي، حاليا نهائي ما دا انشوي، نهائي ما متشويت. اللهم صل على محمد وعلى محمد. Perfect مريم، perfect. باع جدر ولا وحده ماكو. ياي، ملك عشير، بس ما صارت كيكة. يلا ما يخالف. يلا، المهم الفوق حلو. انا اكلها، ما يخالف. صنوبر، ويلي، هاي شنو هاي؟ اي مريم، بعد كثري. هاي شنو هاي؟ هاي بعد اريد ضعف هالكميه. هسه انا ودي الشكل. انا احبه احبه، كلش احبه. بدت المائدة تبين شوية شويه. واهم شيء الشاي. عشاو. الحمد لله والشكر، هسه خلصنا فطور، ارتاحيت، صار عندي شوية طاقة. هسه راح ألملم الميز وأنظف. ياسر طلع دا يمشي جولدي وملوكة، شوية ويرجعون، وبهالأثناء الشاي حيكون جاهز. حبايب، هذه النستلة بها ذكريات عظيمة. من كنا هيجي أطفال كانت هي هاي أكثر نستلة ناكلها كل يوم، اللي هي نستلة توتو. توتو. طبعا أنا بكل فكرة إنه هي عراقية، بس هسه دا باع هي أردنية، مش تعرف هذا أول الشيء. مرة نعرف. بس ماكو فرق، كنا وطن عربي، وأهم شيء إنه النستلة تموت. زين، انت نسيت تجيب قورة شاي، شلون حنجدد الشاي؟ صحيح، هسه اجيكم اجيب قورة شاي، بس مريم تعطيني توتو. لا، خلي اخذها. لا، افتح لك اياها. انا كلش حبيت هذا القوري من عوائل. Okay حبايب، بس وصلنا لفقرة ذكر الاسماء. مريم اليوم حتذكر اسماءكم، انطلقي. اول اسم ويانا اليوم سارة من السعودية، ووسيم من اليمن، وشهد كاظم ما كاتبت لنا من وين. يلا ما يخاف. تحية لكم حبايبي، وشكرا لمساهمتكم الحلوة، وتحية لكل دا يشوف هذا الفيديو، ونحب من عندكم انه تحطون اسماءكم بتعليقات جوا هذا الفيديو. اسمكم والبلد اللي انتم من عنده حتى نختار. اي، لانه احنا نحب نعرف انه انتم من اي بلد دا تتابعونا. شمو حسن على الانستغرام وعلى اليوتيوب قالوا ليش ما حسنوا الاحتفال لسه مال 100,000؟ لان احنا مقررين شهر رمضان نسوي المحتوى بس على رمضان، ورا ما يخلص رمضان عود نسوي الاحتفال، ما يروح ان شاء الله نسوي الاحتفال وحنسوي giveaway ان شاء الله. انتظروا الكيكه. كيكة هسه مريم، انا من هسه اني اكلت. صممت الكيكه بمخي طبعا، يعني ما موجود هو ال design. شنو؟ Special يعني. لا تنسون تسوون ال like وهاي السوالف. اي ضربتني. انا ضرب سنك؟ استكان. استكان ضرب سنك، ضد استكان بعد استكان. بس حشرب. بهالمناسبة سووا like وسووا share وسووا بعد شنو؟ Subscribe. Notification و subscribe وهاي السوالف، لانه عارف انتم كلش محتاجين تسمعون هالكليشيه، لانه هي كليش احلى شيء فيديو، اكيد مو؟ نشكركم ونشوفكم على خير بفيديو جديد. Bye. Bye.